الحمد لله منشئ الخلق من عدم ثم الصلاة على المقترب القدم مولاي صل وسلم دائما أبدا لا حبيبك خير الخلق كلهم يا رب صل على من حل بالعرب محمد المصطفى من خص بالكرم يا من تذكر جيران بدء سلام مجدد حيار من مقلد بدم أما بدير ومن تلقائك عظما وأمض البرق من ظلمه من عظم فما لعينك إن قلت فوق أمت وما لقلبك إن قلت سابق يا ينام صب أن الحب منكتم ما من منسجم منه ومعضرم لولا الهوى لم طرق دمعا على ضلال ولا أرق ذكر بعد والعالم بغيبا كربا بعدما شهدت به عليك عضل الدمع والسقم والبدن والدخط أبراده وظن من البار على قدك والعنام نعم زاره طيب من أغى فأرقني والحظ يعذر اللذات بالعالمية لائمه بالهوى العذر ما عذرت مني إليك ولا أنصبت لم تلومي عن الكاعة ليال سر مستتر عن الوشاة ولا دائب منعسم معضل نسألك اللسو أسمعه إن المحب عن العذل بصمم انتهى تنصح شربي عدلي وشبه أبعد في نص عن التهم فإن مرت بسوء ما تعظل من جالها بنذر الشبه ولا أرمي ولا أعاد من الفعل الجميل قرار لا ما برأسي غير معتجم لو كنت أعلم أني ما أواقر هدمت سرا بدل منه بالكتم